سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكون صحتكم مليحة. ربي يهز الثقل على كل مرة، ربي يعين كل ولي بيت. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتلقاكم la vidéo تاع اليوم بصحة وعافيه. اليوم راح نديروا مع بعضنا ال ménage تاع الكوزينة. اول حاجة البنات، هنا درت الرغوه تاعي، شتو ال four تاعي راهو مهلوك، ما فهمتش علاه تصدد لداخل، قلت ندير له ménage خفيف. المهم البنات، انا من العام اللي فات درت له produit قوي بزاف، قشرة لي كامل من الداخل، على بها قلت العام هذا باذن الله ننظفوا غير يعني بالحوايج هذوما العادية، الايزيس والصابون وكما تعرفوا وشوية تاع la javel. ومن بعد كيما راكم تشوفوا، malgré ما درت والو، mais حكيتو مليح، مديت له شوية la force، خرج يشعل الشعيل. اما من بعد غسلت معاكم الحيوط، يعني درت ال ménage مليح لهذاك ال faïence كامل، ما خليتش منه بلاصة، غسلته كامل ب l'Ajax وبهذيك الشيطه، وخرج ما شاء الله يشعل الشعيل. يعني ما شاء الله الدنيا كلها رجعت تبرق تبرق عفوا. نتوما ثاني هيا ديروا courage وروحوا ديروا ال ménage تاع الدار. راح نكمل لكم les vidéos كامل باذن الله.